تعتبر الصيام من أفضل وأسهل الأدوات الفعالة جدا للتخلص من الدهون المخزنة داخل الجسم وتنظيف وسائل الجسم، ولكن اللي يميز الصيام والغياب عن تناول الوجبات أنها تركز أكثر على التخلص من الدهون الحشوية المتواجدة داخل التجويف البطني، لأنها راح ترفع من هرمونات حارقة لدهون الجسم، راح تستهدف الخلايا الدهنية المخزنة في منطقة البطن وحرقها وتحرير الدهون المخزنة فيها واستخدامها كطاقة. كثير من الأشخاص ملتزمين بالصيام المتقطع فترة 16 ساعة، 18 ساعة أو 20 ساعة أو نظام الوجبة الواحدة بشكل يومي. فالصيام بشكل يومي ليست من أفضل الطرق اللي تساعدنا على تحقيق هذا الهدف، لأنه مع الصيام المتكرر بكذا الجسم راح يتعود على هذا النوع والنمط من الأدوات الحارقة لدهون الجسم، فاحتمال كبير من أن الشخص يواجه ثبات بالنتائج. أيضا مع الصيام اليومي بالذات الصيام 20 ساعة أو نظام الوجبة الواحدة بشكل يومي، الشخص راح يكون مهدد أكثر بعجز سعرات حرارية عالية جدا وما يغطي احتياجه من المغذيات المهمة جدا مثل البروتينات. هذه الطريقة للأسف راح تأثر بشكل كبير على الكتلة العضلية وراح تأثر على عمليات الأيض. شكل الجسم ما راح يكون في أفضل حال لأنه راح تزيد العرضة من الإصابة بالترهلات. لهذا السبب يجب علينا الموازنة بين طور إعادة التصليح عند تطبيق الصيام والطور البنائي عند تناول الوجبات وزيادة عددها. فالأفضل من أنك تصوم بشكل يومي أنك توفر يوم أو يومين بالأسبوع تطبق فيها الصيام، ولكن الصيام لا تقل عن 20 ساعة ولا تزيد عن 24 ساعة. فهذه الطريقة من الصيام راح تكون فعالة أكثر والجسم وقتها راح يستفيد أكثر وراح يستجيب لحرق الدهون بالذات في منطقة البطن. وعشان نشرح الموضوع أكثر فراح نحتاج إلى السبورة. فالفكرة من هذه الطريقة أنك ما تطبق الصيام بشكل يومي، هي فقط يوم أو يومين بالأسبوع كافية جدا، وباقي أيام الأسبوع اللي هي 5 إلى 6 أيام في الأسبوع تكون في حالة زيادة عدد الوجبات، وأكيد طبعا تكون وجبات صحية. وكمثال بسيط يوضح هذا الموضوع خلينا ناخذ أيام الأسبوع، فاختار يوم أو يومين بالأسبوع تكون فيها في حالة صيام، وهذه المدة من الصيام ما راح تكون 16 ساعة، راح تكون 20 إلى 24 ساعة. هذا يعني أنك راح تتناول وجبة واحدة فقط في هذا اليوم. فمثلا أنك تختار مثلا يوم الاثنين أو يوم الثلاثاء من كل أسبوع تتناول فيها وجبة واحدة فقط. باقي أيام الأسبوع أكيد طبعا راح تزيد من عدد الوجبات، راح تتناول الوجبات الاعتيادية من فطور وغداء وعشاء. فمثلا إذا قررت البدء بالصيام يوم الاثنين فقبلها بيوم اللي هو يوم الأحد، في آخر وجبة من يوم الأحد ابدأ باستخدام المؤقت ويحسب مدة 20 إلى 24 ساعة، وأكيد طبعا ساعات النوم محسوبة من ضمن ساعات الصيام. فهذا مثال توضيحي بسيط جدا يكون مفهوم لدى الجميع، راح يكون فعال أكثر من أنه الشخص يصوم بشكل يومي. وعادي جدا ممكن أنك تختار هذه اليومين سواء متصلة أو متقطعة، ممكن أنك تختار أي يوم من أيام الأسبوع تطبق فيها الصيام اللي هي صيام الوجبة الواحدة. ممكن تطبق يوم الأحد أو يوم الأربعاء أو كما شئت، ولكن لأفضل نتيجة بتطبيق هذه الأداة احرص في أيام الصيام حاول زيادة النشاط. زيادة النشاط عن طريق المشي، فاحرص قدر الإمكان أنك تقرر البدء بالمشي في ساعات الصيام وما تكون في حالة خمول في هذا اليوم، لأنه مع زيادة النشاط والمشي في ساعات الصيام بكذا راح تكون فعالية حرق الدهون وإذابة الدهون المخزنة داخل الجسم أكبر بكثير. أيضا راح يقل التفكير بتناول الوجبات، فراح يكون الوصول أسهل وأسرع. وإذا كنت تمارس إحدى التمارين الرياضية مثل تمارين المقاومة فاختار الأيام اللي ما تكون فيها في حالة صيام، فهذه من أفضل الأوقات المناسبة إنك تمارس فيها التمارين الرياضية. ولكن أكيد طبعا في أيام زيادة عدد الوجبات إنك تتناول وجبات صحية قدر الإمكان. هذا يعني إنك تحضر وجبات صحية تحتوي على المغذيات اللي يستفيد منها الجسم، وأولها وأهمها اللي هي البروتين. فاحرص في كل وجبة إضافة مصدر من البروتين في كل وجبة مثل الدجاج، السمك، اللحم، البيض، مهم جدا توفيرها في كل وجبة. وأكيد طبعا إضافة الدهون الطبيعية الصحية في كل وجبة
بمقدار ملعقة إلى ملعقتين مثلا من زيت الزيتون أو السمنة أو الزبدة الحيوانية أو أي مصدر من مصادر الدهون اللي تفضلها والمناسبة لك. أما بالنسبة للنشويات فاختار النشويات الصحية مثل الفواكه بكافة أنواعها، ولكن احرص على تناول الفواكه مخفضة السكريات قدر الإمكان لأفضل النتائج. أيضا ممكن إضافة الحمص، البطاطا الحلوة، البطاطس، الكينوا، هذه كلها مصادر نشويات ممكن تناولها بكميات على حسب نشاطك اليومي وعلى حسب أدائك الرياضي، لكن احرص أن لا تتعدى كمية النشويات عن 30 جرام في كل وجبة. أكثر من هذه الكمية الشخص راح يكون مهدد أكثر بتحويل هذه النشويات والسكريات على هيئة دهون مخزنة داخل الجسم. فالكمية راح تكون 4 إلى 6 ملعق من الأرز مثلا أو نصف رغيف، هذه كمية مناسبة جدا في الوجبة. وأكيد طبعا لا ننسى في كل وجبة إضافة مصدر من مصادر الخضار الغني بالفيتامينات والمعادن والألياف اللي يحتاجها الجسم. ولازم نعرف أنه الجسم يكون قادر على التعامل مع المغذيات أكثر في النصف الأول من اليوم، فحاولوا احرص قدر الإمكان على تناول الوجبات في الساعات الأولى من اليوم والتوقف عن تناول الوجبات قبل غياب الشمس. بهذه الطريقة راح تستفيد أكثر من المغذيات القادمة من الوجبة أكثر، بدل ما إنها تتخزن على هيئة دهون مخزنة داخل الجسم. وبكذا أيضا راح تساعدنا على زيادة ومضاعفة حرق الدهون في ساعات النوم، لأنه تناول الوجبات في الساعات المتأخرة من اليوم وقبل موعد النوم هذا الشيء راح يأثر بشكل كبير على جودة وكمية النوم وحرق الدهون في هذه الساعات المهمة. واحذر من المبالغة بالصيام، زي ما أن هناك طور إعادة التصليح أثناء قضاء فترتنا بالصيام، أيضا هناك طور بنائي لبناء الجسم وبناء الكتلة العضلية. فإذا ما اهتمينا بالطور البنائي بكذا راح يكون هدد بفقد الكتلة العضلية، وما راح تساعدنا على تنظيم مستويات سكر الدم، لأنه مثل ما ذكرنا أنه الكتلة العضلية من الأعضاء المهمة جدا اللي تساعدنا على تنظيم مستويات سكر الدم. ومع فقد الكتلة العضلية بكذا راح تزيد من عوامل تقدم السن والشيخوخة. للأسف ألاحظ كثير من الأشخاص أنه يتمادى وينسى نفسه بتطبيق الصيام فترات طويلة وبشكل متكرر وبشكل يومي، وينسى الطور البنائي. هذه الطريقة وهذا النوع من الصيام اللي ذكرناه بهذا الفيديو راح تحقق الطور البنائي في ساعات تناول الوجبات، أيضا راح تحقق طور إعادة التصليح وقضاء فترة طور إعادة التصليح يوم إلى يومين بالأسبوع مثل ما ذكرناها بهذا الفيديو. بكذا نكون انتهينا من هذا الفيديو. فإذا عجبك الموضوع اتمنى الضغط على زر الإعجاب، وإذا ما كنت مشترك بالقناة فيسعدني ويشرفني الاشتراك بهذه القناة، لأنه بهذا القناة نهتم أكثر بالمواضيع التي تهم خسارة الدهون واسترجاع الصحة. ويعطيكم ألف عافية.